وباخد من المية كمان. وبنقول للدجاجة الكاملة تعالي، وبنقول لها روحي الله معك. يا بيي صدقوني أزكى من ال KFC. بجيب قطع دجاج اللي بدي اياها وبحبها، بنجيب معون، لوحة تقطيع وسكينة. خلينا اشلح هذه عشان ما تتوسخش. بجيب المعون تبعي، بحط فيها 4 ورقات غار، 10 حبات هيل، 17 حبة فلفل اسود، واذا عندي اختياري شوية اكليل الجبل وشوية زعتر. ومكون مهم عندي هنا قشر البرتقال، بقشره بايدي او بالسكينة، ما احنا اخترعنا السكينة. هيك بنعمل أزكى تتبيلة للدجاج المقلي. وبدي هنا ملعقة كبيرة على الآخر مليانة من الملح، أنا عامل كميتين، خليها ملعقتين ملح كبيرة مليانة، وقدهم ملعقتين سكر كبار. وبجيب المية المغلية وبنزلها فوق الشغلات الحلوة هذه 100%، بحركها منيح عشان كل إشي يدوب. يعني ناسي أحطه مش عارف كيف. هيك ممتاز، بخليها على جنب تبرد. هاجيت بنقطع البرتقالة وبناكلها. خليني ابدا في الدبابيس بالاول، اتاكد انهم نضاف حلوين. اذا كبيرة شوية بغزها. وبنجيب الاجنحة نفس الاشي، برتبهم بقطعهم. وجبت دجاجه صغيرة 700 جرام بس، بنضفها على السريع، شيل هذا الجلد زيادة، وبقص الصدر وبقلبها زي هيك. وبعد ما بردت بدي اقسمها نصين، باخذ شوي من هنا وباخذ من المية كمان. الدجاجة بحطها في واحدة من الصحون المواعين، والقطعه اللذيذة هذه بحطها في الثانية، بغرقهم منيح. قد بروح على الثلاجة 4 ساعات على الأقل، بس يفضل قبل بيوم. بجيب معون زبادي من الحامض، باخذ كوب، كوبين لبن حامض، شايفين من تبع بلادنا اللذيذ الحلو هذا. أي مرطبان مخلل عندي باخذ منه نص كوب عشان أعطيه حموضة، حسب كثافة اللبن اللي حتستعملوه ضيفه من مية المخلل. وبرضه في الأثناء بحضر المكونات الجافة، كيس شيبسي بطاطا، اختاروا أي طعم بتحبوه لانه هنا بدنا القرمشه بس مش اكتر، طعم بفرقش كتير او بالعكس ما تحطوش اشي طعمه قوي عشان ما اغير في الوصفة. هنا اخترت ملح وخل، بحط معاه اوريجانو من الزاكي هذا، وبدي بودره الثوم 100%، وبضربهم بالخلاط. بيعطيني هذه النتيجة، بيطلع مبلل لانه فيه زيوت. هيجيت بضيف عليه الطحين، كوب ونص طحين، وهيك صرنا جاهزين. هلقيت حان وقت القلي. يفضل انه ننشفهم بورق المطبخ وبشوية طحين في معون كبير. بدحبرهم زي هيك على السريع. هاجيت بنفضهم من الطحين، بنزلهم في اللبن زي هيك وفي الخليط النهائي. بعتقد انه تخين شوي بده تخفيف، وبنزل، ولا في احلى من هيك. وبنقول للدجاجة الكاملة تعالي، بقلبها في الطحين وبنشيلها من اللبن، نضربها ضربة ضربتين، وبكمل بايدي وبقول لها روحي الله معك. قلبتها وبسقيها. شوف لها المنظر يا حبيبي. هلقيت نبغى هدوء، يا سلام. هلقيت بدي شوية كاتشب، بحط عليها شوية من المكون السحري تبعي اللي مش هحكي لكم عنه هلقيت، بس يجي وقته بحكي لكم. احم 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 احم، وبنقول بسم الله. الله رائعة. ابيه. ايوه القرمشة حكاية. نيجي للفخذ. روحي يا حبيبي تعالي. اوه بتتقطع بسهولة. يا الله يا الهي. حبايبنا لازم.